كبيرة في التغذية مريم التكابري. مرحبا مريم. يعيشك وبيك أكثر واللي تفرجوا فينا الكل. مريم، من الكونفينمون ما عطيتنيش من نصائح وقاية تو، قصدهم علينا صيف ماك تعرف حورات، دونك خلينا نفهموا خاصة لو ريتم اللي قاعدين نضيعوا فيه برشا ناس نتاع النوم، ريتم الماكلة اللي 3 غوبا اللي ولينا نسمعوا بهم سماع، الابتداج والديجوني والديني اللي براتيكمون انا واحد من الناس وليت متلخصه الحكايه عندي في وجبه في النهار شوف نخلط عليها شوف ليه. دونك مريم مرحبا بيك، باش نحكيو على اضطرابات الاكل خاصه في فصل الصيف ومع ارتفاع الحراره. هو جوستومون كيما قلت انت يمين، نعرفوا اللي بالحق في المده هذيا توا سورتو اللي مازالت فما الخدمه نتاع دوبل سيانس، جماعه الباك الفاك لي زيكزامان، دونك باش ما يلقاوش وقت، فما برشا ستريس زاد سورتو بعد الكونفينمون بعد رمضان معناتها على الكوبور اللي صارت اي لا ريبريز، دونك قاعده نلاحظ في برشا ناس فما لي دوز اكستريم، فما اللي ولاو ياكلوا برشا دونك معناتها ديجا فما اللي زادوا في البيريود هذيك وزادوا توا بالستريس هذاك قاعدين ياكلوا برشا ماكله نتاع الشارع، معناتها فما اللي يشتهي ماكله الشارع، فما اللي ولا يعدي نهار كامل البلد دونك ما عادش يلقى وقت باش ياكل ماكله منظمه وصحيه، وفما اللي ما عادش ياكل بالكل. دونك لهنا في لي دو كا راهو ديما لازمنا نخموا ونغزروا شنو ناكلوا ونختاروا الماكله اللي تكون صحيه اكثر، حتى كان في الشارع معناتها نجموا نكونوا ناخذوا لوز، ناخذوا البن رايب، نجموا ناخذوا غله كعبه بنان كعبه تفاح معناتها من عند خضر، نجموا اي حاجه نعملوا نهزوها معنا حتى دي تختين، هذوكم يكونوا لي كولاسيون على نهار كامل ما يقلقش، وتكون الوجبه الرئيسيه نتاعنا في الليل، خاطر هنا راهو المعلومه انه تقول ما يلزمناش ناكلوا في الليل وماكله الليل تسمن راهي غلطه. احنا نحكيو على انا بور كالوريك مجموعه حرارات على 24 ساعه، دونك ناكل في الليل والا في النهار ما يقلقش، اما ليسونسيال ما نفوتش لابور كالوريك نتاعي نتاع نهار كامل. هذا هو اللي يلزمنا نعملوه واللي يلزمنا ريالمون معناها سور لو بلان براتيك كيفاش نجموا نصرفوا في الماكله نتاعنا من غير ما نتلزموا. جو كومبرون بيان معناها تنجم تكون اوكي وجبه برك في النهار مي توت لون دو لا جورني عندنا كعيبه غله معناتها عندنا مثلا البن، حاجات متفرقات هكا اللي هما معناتها ما ياثروش سلبيا. ما ياثروش سلبيا وميم طون ما يلزمناش نقعد وقت كامل ما ناكلوش، خاطر فما شكون يقول لي باهي هكا نقعد هكا ما ناكلش بور ايفيتي مثلا اني نبلبز والا ناكل حاجه مش صحيه وناكل الكل في الليل، راهو لا خاطر وقتها فما ريسك انه تكون جيعان برشا دونك باش تاكل كميه كبيره في الليل، لو ريسك انه تقعد وقت طويل ما تاكلش ومن بعد تاكل كل شيء مع بعضه المعده تنجم تتقلق، وريسك انه البدن يولي طايح في الميتابوليزم ما عادش يحرق خاطر يخاف من البريفاسيون هذيك نهار كامل ماهوش ياكل فيه حتى شيء، دونك يولي اللي تعطيه له في الليل باش يخزنه. صحيح. دونك هذا علاش نلقاو برشا زاده في الميزان. تخيل يلزم ديما يشربوا الماء هذاك الاساسي من المصباح لليل، المصباح لليل ما ينجم يشرب ماء نتخيل ديما خير. فوالا بهوني مشكله الماء زاده سور لو بلان براتيك، خاطر بالحق نحب ديما نعطي لو كونساي في الحياه شنو نعملوا معناتها مش جوست نشربوا ماء كهو. المشكل انه هنا كي تقول ايتر ونص ايترتين شكون باش يقعد يحاوس بدبوزه ايتر ونص معاه نهار كامل صايبه باش ينساها في الكهرباء باش يهبط البلاصه باش يعاود تسخن مش فوالا. دونك لهنا هما فما لي بتيت بوتاي هذوكم اللي هاكا يبداو كيما اللي عند الصغيرات يعملوهم فكره باهيه برشا خاطر تغسل هذيك بالكدا وما البلاستيك نتاعها ما يعملش توكسيسيتي للماء، مش كيما دبوزه ماء بلاستيك تبدا في الكهرباء تضربها سخانه، دبوزه صغيره نتاع نص ايتر ولا نتاع ايتر ربع مرتين تتعبى معناتها تبدا خفيفه ديجا حتى تتحط في الساك، هذيك نشربوها النص الاول نتاع النهار، النص الثاني نعاودوا نعبيوها، دونك لهنا نلقاو روحنا في الايتر ونص ما فقناش برواحنا كيفاش شربناهم خد دي بتيت كونتيتي ونتفكروا روحنا ان شاك فوا باش نشربوا تبدا فوقنا سهله معناتها هذا يخلينا نشربوا اكثر ماء. بالطبيعه اللي يخدم بحثه بيروح باش يحط الماء، اللي يقرا كيف خاطر راهو الماء اللي تري امبورطون في البيريود هذه ابار انه كيما يعرفوا الناس الكل الماء صحي وباهي للبدن نتاعنا، اما راهو ينقص برشا ستريس خاطر هذه لا بيريود دو ستريس، علاش خاطر باش يخلي الدم يدور احسن، دونك كي تتحسن الدوره الدمويه المخ باش يتغذى احسن باش يكون يخلط له معناتها لي نوتريمون اسونسيال اللي هما في الدم، دونك بالتالي باش يكون عنده اون فورم مونتال خير، وهذاك يخلينا نقاوموا به ستريس بالكدا اللي بعدنا بيان سور على الماكله في غير الوقت، على زياده في الميزان للناس اللي تحضروا الا تراجع زاده كيف معناتها يعاونهم بالكدا، دونك اللي اسونسيال باش نشربوا الايتر ونص ايترتين نتاعنا في النهار. سؤال امين سؤال صغير، فما برشا عباد يقول لك احنا نشربوا قاعدين في المشروبات الغازيه مثلا الجيزوز، يقول لك نشرب في الجو يعوض لي باغ اكزومبل الماء مثلا، يقول لك انا الحاجه السوائل هاني نشرب فيهم، دونك شنو الجانب من الصحه من الحكايه هذه؟ دونك هنا باش نلقاو الانسان اي تو تافي باش نلقاو الانسان هذا اللي يشرب الجيزوز برشا ولي جو ايدغاتي ما عندوش مشكله في الشاح والا في الجفاف، اما نلقاو عنده ريسك نتاع زياده في الميزان ونلقاو عنده ريسك زاد كيف نتاع قلق في المعده، خاطر الجازوز راهو ما يهضمش ما يعاونش على الهضم، سي ان في افيمير بالوقت معناتها باش يحسن عمليه الهضم، اما الناس يشربوا برشا جازوز هما الناس اللي عندهم اكثر قلق في المعده نتاعهم، كيما تقول اللي مثلا يتكيف يقول لك لا والله يعاوني نعمل سيجاره بور مي كونسونطري، غلط، الناس اللي يتكيفوا هم اكثر ناس ما عندهمش كونسونطراسيون، دونك راهو لا ما نمشيوش وراك لي في ايميديا نتاع الحاجه اللي هو جازوز خاطر يهضم با دو تو، اللي يهضم بالكدا هو المضغ بالكدا،
شرب الماء ما بين الاوقات، الماكله اللي تكون متوازنه، ونسمعوا بدنا الماكله اللي ناكل صحن كامل خاطرني جيعانه ونزيد عليه خاطر من هكا ما كليتش، لا وصلت معناتها قبل ما تتعبى معتي بشويه ناقف، ما يسالش مش باش تشوف الدنيا. مثلا مريم فما ناس باش مثلا كي يبدا ياكل يقول لك باش ما ناكلش برشا دونك نشرب ماء في وسط الماكله. دونك هل منصوح بها الحكايه امين يقول فيها ويضحك وهو كلا وجبه واحده. دونك لا ليزاستيس نتاعي اللي ما حبيش تقولي عليهم. باهي دونك لهنا لا بالنسبه للماء والماكله لا، خاطر هذا باش يخلي فما عصارات هضميه اللي تخرج في المعده في المسام، كي نزيد نحطوا عليهم برشا ماء تصير ديلوسيون تاعهم، دونك تولي ما عادش فما افيكاسيتي نتاع ديجيستيون، عمليه الهضم تولي ما عادش افيكاس. دونك كيف باش نحسوا بالقلق، باش تولي فما ديفلاتولانس كان فاخلي في المعده، الماكله مش باش تقهضم بالكدا، اي سورتو تتحل المعده. دونك الانسان اللي كان كيف ياكل ساندويتش يشبع يولي يحب ساندويتش ويزيد معاه جازوز يزيد معاه بورسيون فريت، خاطر هنا المعده باش تتحل تولي تقبل برشا ماكله. دونك لا باهي وهذا ايميدياتمون انك تبدل لو ريتم تاعك سي با ايفيدون. دونك شنو ننصحوهم الناس باش بشويه بشويه يتبدل، خاطر مثلا نعطيك اكزومبل ناس كانت ما تقفش على الماكله، مثلا ياكل برشا يقف برشا على فاست فود، توا نقولوا له ميساج تنجم تكتفي بوجبه بركي تو لون دو لا جورني، تنجم تاخذ بانانا مثلا. لو شونجمون هذاك يلي با ايفيدون، معناتها مش بمجرد انك خممت فيه تو ديسيد دونك ايميدياتمون تو باس ا لاكسيون. دونك كيفاش تنجم تصير الحكايه ستيب باي ستيب؟ باهي اول ستيب دونك لهنا باش نبداو نعرفوا شنو نختاروا في اللي فاست فود. صحن تونسي خير من صحن كفتاجي، كسكوت تونسي خير من كسكوت كفتاجي، ان بلا اسكالوب والا ساندويتش راه ما يقلقش، اما نحيو الفريت. دونك منين نتعلموا شنو ناخذوا في مثلا باش ناكل كرواسون بان شوكولا والصباح والفيكاسي راه الكل زيت. دونك لهنا فاكهه غله شايحه كعبه بنان تعوض تعطي انرجي وتخلينا خفاف والروندمون تاعنا يكون خير سواء في القرايه وفي الخدمه. من بعد فما لو شونجمون اللي باش يصير بالنسبه لتوا دوبل سيونس لي سيونس يونيك باش يولي وقت طويل ما ياكلوش راح يفطروا 3 على 4 كثيره بالعظام. هذيك كان حد ما يسالش معناتها راهو ديما عندنا مره في الجمعه نجموا نفرهدوا رواحنا كو سوا في الحلو في المالح الساندويتش اي معناتها لو بليزير يقعد موجود، اما لا فريكونس بالحق خاطر توا نلقاو اللي تعرف شنو المشكل غيرمون ريت الصغير اللي توا عمره عام وعامين بعد 10 سنين نجم يكون ان فيتور ادوليسون اوبيس. معناتها راهو الخدمه تتخدم توا معناتها نجم انا اليوم ولدي باش نحسن له ماكلته ابارتيغ من اليوم يفو فيغ تري اتونسيون معناتها في لو شوا هذايا ما نحرموش رواحنا صحيح، اما ديما اون كونترول شنو ناخذوا. وحاجه اخرى بالنسبه للدوبل سيونس والسيونس يونيك هوني المشكل اللي باش يصير عندنا فطور صباح فطور نص نهار لمجه وعشاء، باش يوليو فطور صباح لمجه مع بين 11 وماضي ساعه تكسيره صغيره معناتها في الماكله، مع 3 يولي فطور نص نهار كيف نروحوا ما يقلقش. دونك نبدلوا بينك اللمجه نتاع العشيه ونفطروا نص نهار. يا مريم في السخانه تتنحى شيء براتيكمون معناتها برشا ناس كي تسخن الدنيا دونك حتى لو فيت انه يمشي الفاست فود يولي يبخل عليها هذيك ولا يقعد معناتها ما غير فطور ويستنى جوست لين يروح للدار على الاقل ياكل في دنيا برود شويه معناها ميسالش اي فوالا ليسونسيال معناتها الكميه تقعد كيف ما هي لو كان خذاها في نص نهار فمش ريسك انه يولي ياكل اكثر خاطر قعد الصباح كامل ما كلاش. هذا الريسك خاطر كي يقعد من 8 مثلا تاع الصباح لما 3 ينجم كيف يروح من 3 يولي يحب ياكل اكثر خاطر جيعان برشا. اذا الناس هذوما اللي يجوعوا عندهم جوع كبير في نص نهار ولا ل 11 ما ياخذوش معناها ديكولاسيون هكاك نتاع باتي وفريكاسي والكل، لا ينجم ياخذ كيما قلنا اللوز، ينجم ياخذ اللوز الاخضر سورتو توا ينجم يهزوا معاه معناتها حتى في البيرو ينجم ياكلوا ولا كيبدا يخدم ولا معناتها تبدا فما هكا بوز صغيره كيما قلنا الغله والفاكهه بالنسبه لي انا والبن اللي تنجم تاخذه من عند اي معناتها اي عطار حتى بعد الخدمه. فوالا فما ديجا حتى فما صغير فما الكبير شويه فما لي ابواغ البن ابواغ زاد باهي برشا دونك صحي ما فيهوش مضافات غذائيه كالسيوم وحاجه تبرد وتشبع شويه على الاقل. ان ديرني فولي كو جو فودري بيان لابوردي مع سيادتك مريومه حكايه البحر. يقول لك البحر يجوع والماكله في البحر مش نحكي على يمشيو البحر يقعدوا كهور، نحكي على يعوموا على خاطر فما اكتيفيتي فيزيك دونك بعد ما تعوم معناتها نيسيرمون كي تخرج تحس روحك جيعان على الاخر. دونك كيفاش يكون الريجيم اليمونتير في البحر معناتها بالنسبه للناس اللي يمشيو البحر مانيش نحكي على يقعدوا يتفرجوا نحكي على يعوموا. بالنسبه للخضره والغله اللي لونها احمر دونك الدلاع البطيخ القراع السفنيه الطماطم على خاطر فيها الفيتامين ا اللي هي تحمي البشره نتاعنا من الشمس دونك هذايا مهم برشا. البروتين مهم برشا اسكالوب دجاج حوت فروي دماغ هذوكم الكلهم اعظم جبونات جبن ابيض يكون معناتها نستحفظوا عليه بالطبيعه خاطر نخافوا زاد من الانتوكسيكاسيون اليمونتير خاطر في البحر الناس اللي تعوم واللي تلعب على الشط راهم يستحقوا برشا دي بروتين باش يشبعوا اول حاجه وباش يكونوا العضلات نتاعهم. فما برشا ناس راهم صغيرات سورتو لي زادوليسون تلقاهم يلعبوا ياسر يعوموا برشا لين ريالمون يضعفوا
والضعف يجيهم في الميسكل نتاعهم. دونك لهنا هذوما الناس اللي يلزمهم اكثر دي بروتيين، وشرب الماء والسوائل اللي ما نزيدوهاش سكر، لي جو فري اي حاجه نجموا نعملوها جو، نزيدوا الماء ديما، الكلاسون معناتها يكون ماء نظيف زاد باش نعملوه كلاسون نحطوه في الدبوزه باش هذاك يبرد لنا اكثر الماء، ونتفاداو بربي زاد شرب الماء البارد برشا. لهنا خاطر ساعات نبداو ما نحسوش بالسخان نشربوا ماء بارد ينجم يصير ان شوك بالنسبه للبدن، هذاك ماهوش منصوح به بالكل. صحيح جينيرالمون كي تشرب شربه ماء بارد تسخنك اكثر من اللي يكون سخون العاده. توتافي، هو خاطر البدن باش يولي يعمل ان ايفور سوبليمونتير باش يرجعك الماء هذاك للتمبيراتور العاديه، دونك يولي فما اون شالور كي برودويت، وهذاك اللي يقلق. اي سورتو لهنا نوليو نشربوا اقل، نبدا انا عطشانه باش نشرب كاس، كي نشربوا بارد نشرب نص كاس، دونك فينالمون نقصت في كميه الماء، مي تمبيراتور امبيونت والا ليجيرمون فرواد وكا هو الماء ما يكونش سخون. في الصيف الماكله في المخر ساغست توجور حاجه ممنوعه؟ لا با دو تو. انا بالنسبه لي انا شوف راهو عندنا انا بور كالوريك مجموعه حرارات ناخذوها على 24 ساعه، بالنسبه للي عندهم دي غار دو نوي يخدموا والا دي ترافايور بوستي راهو كيما ياكل في الليل كيما ياكل في النهار، فماش حاجه تسمن فماش حاجه تضعف. قداش كليت من كالوري في النهار، كيفاش قسمتهم وكيفاش كليتهم، خاطر حتى لا فاسون مش كيما ناكلوا انا نتفرج في التيلي ولا تابليت قدامي، سورتو الصغيرات بربي اللي يتفرجوا فيا ما يردوا بالهم. اي خاطر هذيك راهو المخ ماهوش قاعد يرياليز انا في شنو قاعده ناكل، دونك هوني فما مشكل انه الهضم ما يصيرش، ما نحسش بالشبع، اللي هما فما برشا ناس ما عادش يعرفوه، لا يعرفوا الشبع لا يعرفوا الجوع. خاطر يبدا مخه كونسونطري مع الفيديو ولا فوالا لي زونفون الكل متولي هكا مالوغوزمون، يعني تلقاه قدامه توا جوغ قدام ولا سمارت فون ولا تابليت، وكما قلت يبدا ياكل ما يعرفش ياكل بطريقه اوتوماتيكيه، ما يعرفش هو فاش قاعد ياكل معناها تتمد اما نقول اسمع بوتيتر سي معناها سي اون اوكازيون باش تخلي الحاجات اللي ما يحبهمش. ليه بالحق معناتها مريم قبيله نبهتنا من مشكله بالرسمي معناتها الفو لا بروندر ان كونسيديراسيون انه راهو سي لا بروشين جينيراسيون اللي في 10 سنين تنجم تعطينا صغيرات الامريكان معناها. توتافي اي وهو يجي من لي بارون، برشا دي بارون يسالوني مثلا تقول لي بنتي ما تاكلش الخضره ولا ولدي ما ياكلش شكل حاجه، نقول له تاكلها انت، يقول لي لا والله ما نحبهاش برشا، دونك المشكل من لي بارون، تحطوا مع بعضكم كل شيء، تاكلوا مع بعضكم والصغار عنده برشا الكبار كو سو سوا. دونك نرجع لسؤالك في الليل والا في النهار ما يقلقش، اما ديما تكون حاجات صحيه 100%. افيك لاكتيفيتي سبورتيف بيان ايفيدامون جو بونس يلزم كيما قلت شويه معناها صحيح ياكل الوقت اللي يحب، ما نتخيل زادك يعمل شويه مارش، ما قلناش يلعب في سال دو سبور شويه مارش سافا فيها باس. هو سي ان تريو راهو اسونسيال بلوتو 4 اليمون اسونسيال، فوالا سي الماكله الماء لاكتيفيتي فيزيك والنوم، حتى النوم مهم برشا باش نحافظوا على صحتنا وعلى الميزان نتاعنا. العالميين ما يعرفوش النوم. باهي مريم شكرا لك كل مره دونك تكون بحثنا تعطينا مجموعه من النصائح اللي تنجم تكون كان مفيده، وتبارك الله مريم عندها ملكه معناها حاجه ياسر تبارك الله عليها، عندك صحيح خبيره في التغذيه اما طيب حاجات زاد جست حاول تتبع انستغرام مريم توكابري تكتشف الصنافه اللي فيها معناها، ودونك نتخيل اللي الكالوري مريقلين معناتها لا مريقلين هو غرام، وانا جيساي دو دوني دي زيدي اترافير سا، راهو تنجموا تاكلوا تونسي. تبارك الله عليك تنجم تحضر معنا مش كخبير التغذيه، تنجم تحضر معنا كتعطينا روسيت افيك بليزير. عايشك يا شكرا لك مريم.